سلام الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا ديما كنبداو بالصلاة والسلام على الحبيب la vidéo ديالنا، باش الله يبارك لينا في la vidéo ديالكم وفي نفس الوقت نتوما غادي تاخذوا الاجر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. يا ربي نلقاكم la vidéo باحسن الاحوال ان شاء الله. ايوا نبداو معكم تحضيرات رمضان. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، علينا وعليكم وعلى جميع الامة المسلمة يا ارحم الراحمين. كما كتشوفوا مطيشه ما حدها نزلت شوية في الثمن، اللهم نصبروها. انا راه صبرت هنا واحد الكمية اللي قليله، حاولت ندير معكم la vidéo. من بعد ان شاء الله تاني غنلقاها ناقصه في الثمن وغناخذها. كما تشوفوا ها نتوما المطيشه هذه خديتها ب2 درهم ونص، 50 ريال. غادي نبقى نقطعها بحال هكا وكنحيد لها ديك النباته ديالها، ديك الخضرة التحتانيه، صافي كنخليها بالقشور ديالها بكلشي. انا عاي حاولت نوريكم. دابا غادي نحاول نجيب الطنجره ديالتي وغادي نقطع فيها مطيشه نيشان كما كتشوفوا. صافي كنقطع هذيك الكمية كاملة اللي عندي. هنا عندي 4 كيلو، خديت 4 كيلو ب10 دراهم، يعني راه زوينه. انا مولفه هاد الوقيته كتكون عندي هذا، ولكن مع الغلا غالية غاليه، ما كاينلاش. ملي كتنقص في الثمن راه كنديرها كتبقى عندي العام كامل. اول عام سبحان الله ما عنديش مطيشه في الدار، كنصبر في القراعي وفي نفس الوقت نديرها في الفريغو. هنا من بعد ما قطعت الكمية كاملة ديال 4 كيلو، خديت واحد الحبة ديال شمندر اولا الباربه. كما كتشوف راه ما كتجي فيها لا مذاق لا حتى شي حاجه، راه كتعطي غير اللون، ملون طبيعي في نفس الوقت. صافي كنقطعها بحال هكا وكنديرها فوق البوطه. كاين اللي كيدير الملحة، يستحسن ما ديري لا ملحة لا حتى شي حاجه. كنديرها فوق البوطه، البوطه تكون متوسطه. صافي وكنخليها راه كتطلق هذاك الماء ديالها، كما كتشوفوا راه كتعمر ما كتطلق هذاك الماء ديالها. من بعد ما كتطلق الماء راه كنخليها حتى تطيب مزيان. شفتوا من بعد ما طابت كنجبد ال mixeur ديالي كنبقى نطحن فيها، تنطحنها كاملة مزيان، كنصفيها. كيبقاو الا هذيك الباربه ما طابتش اولا كتبقى في الصفايه، وفي نفس الوقت هذوك العظيمات ديال المطيشه كيبقاو. هنا راه مع البخار راه ما كيبان حتى شي حاجة. حاولت نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا. انا درت لكم هاد la vidéo بعجاله باش ما عندوش connexion غيتفرج. المهم ها نتوما كما شفتوا من بعد ما صفيتها كاملة نوريكم الكمية اللي خرجت ليا. كمية تبارك الله راه فيها، وكنوريكم شفتوا راه خاطره، راه يعني راه ما كتكونش جارية، كتكون خاطره. واخا داك الماء فيها كتير كتطلق مطيشه الماء كتير، غير ما تزيدي فيها لا ما لا حتى شي حاجة. هنا جبت هاد الموله ديال السيليكون بغيت نخشيهم في الفريغو. كما كتشوفوا كنعمرهم هنايا. بغيتي هنا راه عمرت هذاك ال moule الاول وعمرت هاد ال moule الثاني، غنحطهم في الفريغو وغادي نعمر هاد la boîte. من هنايا راه من بعد ما جمدات من بعد ليلة كاملة كنحيد هادوك الطريفات ديال المطيشه من السيليكون. كما كتشوفوا كنحطهم في واحد ال boîte وكنخليها في الفريغو. المهم هنا هاد la vidéo راها مزروب، انا راه باقا غندير كمية اخرى ولكن نحاول نشارك معكم هاد الكمية الصغيرة. وهنايا بالنسبة للناس اللي كيخافوا يديروها في بواطه هكا نيشان، انا غنوريكم الطريقة باش ما كاين اللي كيقول لك تقطع ما كتبغيش تقطع عليه ولا. انا نوريكم الطريقة. كنخليها عيد تجمد غير شي شوية ماشي بزاف، شفتوا كتجمد وكنبقى نطراسيها بحال هكا بالموس باش لا بغيتي عيط طريف كتجبديها. ها نتوما راني اياده مطراسيها كما شفتوا. حاولوا ما تخليهاش تتجمد 100%، تجمد واحد 50% بحال هكا كتجبديها طراسيها بالموس. انا كنوريكم ها نتوما الا باغيين تجبدوا شي طريف ولا هذا، ها نتوما بالزربه بسهولة. شفتوا المهم قبلوا على هاد la vidéo واخا مزروب. يلا وهنايا درت واحد القرعة صبرتها، انا كنوريكم في هذيك الغطايه ديالتها. هنا الا بقات كدير طق طق راها ما مصبراش. هنا راه واخا تجلس معاها حتى عام، انا حاولت ندير غير قريعه وحده باش الناس اللي ما عندهمش congélateur ولا فريغو ولا احسن العوان. كاين اللي تكون عنده ثلاجه صغيرة ما عندوش، ما يمكنش يحط فيها اللحم، يحط فيها الدجاج، يحط فيها مطيشه، بزاف عليه. هنايا اللي بغى يصبرها راه الطريقة راها عندي في القناة déjà دايراها، واللي بغى يديرها في الفريغو بحال هكا يديرها. وتنتمنى لا عجبكم la vidéo تضغطوا على زر like وتابوناو باش يوصلكم كل جديد. ما تنساوش les likes.